Donc l'exercice 1, أول question عندنا résoudre l'équation x carré moins 2x moins 3 égale 0. Donc هذه équation اللي هي عادية. يلا رجعوا للexercice. Donc قلنا أول حاجة on va résoudre l'équation x carré moins 2x moins 3. Donc هنا شنو غندير الدراري؟ دلتا. Donc شنو هي دلتا؟ Donc هي b au carré moins 4ac égal. Donc b. Donc أول حاجة نجبد أو b ديالي ها هما. A هي واحد، B هي موان دو، و C هي ناقص تلاتة. متفقين؟ يلا قلنا بي او كاري موان 4 AC. دونك غندير هنايا هي بي او كاري دونك هي موان دو. دونك موان دو لو تو او كاري موان 4 فوا 1 فوا موان 3. دونك résultat هي 16 supérieur à 0. Donc l'équation admet deux solutions. x1 égale donc moins b moins racine de delta sur juge 1, ou x2 égale moins b plus racine. Ça me fait الدراري. دونك x1 راه قلتها قبيل. قلنا موان بي دونك عندنا بي هي موان دو. غنخلي كلشي وندير بارونتيز. هي موان دو هي موان دو موان راسين دو دلتا هي موان راسين دو 16. لو تو ديفيزي بار 2 a دونك 2 ملتيبليي بار 1 ايغال. هادي كامله غنديرها في كالكيلاتريس وغنحسب ديريكتومون. د لا ميم فاصون غنعاود الاخرى حتى هي نفسها، غير لو سين غيتبدل ما بين الغاسين وسميتو، غتولي بليس راسين دو 16. دونك هي موان 2 موان 2 بليس راسين دو 16 سور 2 فوا 1 ايغال. دونك الفوق الا حسبنا غتعطينا هي 2 موان 4 هي موان 2 سور 2 هي موان 1. لتحت عندنا تعطينا 2 بلس 4 هي 6 ديفيزي بار 2 هي 3. صافي متفقين الدراري؟ ندوزو دابا يمكن لي سوليسيون ديالنا اس، حيت ملي كيقول لي غيزود خصني ضروري نكتب اس في الاخر. دونك لي سوليسيون ديالي هما موان 1 و 3. صافي تفهمنا؟ دونك عندنا اول سؤال هو هذا. ندوزو دابا الدوزيام كيسيون. الدوزيام كيسيون شنو عندنا فيه؟ résoudre dans R l'équation exponentielle x moins 3 sur exponentielle x moins 2 égale 0. دونك بالنسبه لهذه راه كيسيون بي. نعرف راسي ان في هاد لا كيسيون ملي كيكون عندي كيسيون او بي يعني الكيسيون ا راه ديبون بهاد الكيسيون هذا. يعني شنو غندير دابا كاين؟ اول حاجه شنو هو الدومين دو ديفينيسيون ديال هذه؟ الدومين دو ديفينيسيون ديالها هي ار. دونك انايا باش غنعرفها انا غندير لكم الدومين ديفينيسيون واخا عاطينو لكم ها هو هذا. دونك الدومين دو ديفينيسيون هو ار عاطينو لكم. دونك انايا غنعطيكم دابا كيفاش كنحدد الدومين ديفينيسيون. غندير دي غندير ايغال وكندير اكس appartient à l'ensemble R tel que dénominateur différent de 0. يعني داك المقام ديالي خصو يكون différent de 0. ها هو المقام ديالي. دونك هاد اكسبونسيال دو اكس خصها تكون كتخالف 0. دونك غندير اكسبونسيال دو اكس différent de 0. صافي متفقين؟ غنرجع دابا للسطر. انا اش كنعرف؟ هادي راه توجور فري. دونك هادي راه توجور فري. علاش؟ كار l'exponentielle de x راه supérieur strictement 0 quel que soit x appartient à l'ensemble R. حيت l'exponentielle ما عمرو يساوي ليا 0 وما عمرو يساوي ليا نومبر نيجاتيف، يعني ديما بوزيتيف. غنرجع دابا للسطر وغنكتب دونك دي ديالي الدومين ديالي هو لونسومبل R. يعني ما عنديش مشكل في الدومين دو ديفينيسيون. غنرجع دابا ليكواسيون ديالي. ليكواسيون ديالي اللي عاطيني شناهي؟ دونك هي exponentielle de x moins 3 sur ex moins 2 égale 0. دونك هادي ايكيفو. شنو غندير دابا هنا؟ غنوحد المقامات. باش غنوحد المقامات غنشد هاد اكسبونسيال دو اكس وغادي نضربها هنايا في اكسبونسيال دو اكس وغنضربها فاش في موان 2 باش يولي عندي مقام واحد. دونك هاهي ايكيفو غيولي عندي مقام واحد. هنا غتولي اكسبونسيال دو اكس، هنا غتولي اكسبونسيال دو اكس
le tout au carré, moins 3, moins 2, 2 ملي غنضربها في exponentielle de x غتولي moins 2 exponentielle de x. كلشي égal 0. équivaut. عقلوا مزيان، عندي قاعدة شنو كتقول لي؟ إلا كان عندي A sur B égale 0 راه équivaut directement أن A égale 0 et B différent de، يعني أنا غناخد غير هاك الفوقانية، يعني إلا كان عندي المقام كيتحيد. دونك اش غيولي عندي دابا هنا؟ غيولي عندي هي exponentielle de x le tout au carré، غنسبق حدا هذيك moins 2 exponentielle، ها هي moins 2 exponentielle de x وعاد moins 3 égal 0. دونك هذا اونكادري هاد الريلاسيون اللي عندي هنا. رجع دابا هنايا، وهاد ليكواسيون هادي الى لاحظتوا راه هي اللي درنا في الكيسيون اللي قبل. دونك انا نصغر باش يبان لكم. دونك هي هادي اللي درنا هنايا. دونك هي x au carré moins 2x moins 3، غير في بلاصه x عندي انا exponentielle de x. يعني شنو غندير؟ اون بوز ديريكتومون، اون بوز غنكتب اون بوز، ها هي اون بوز grand x ولا x grand x égale exponentielle de x. إلا بغيت ندير اون بوز نديرها، سينون نكتب دابخي لا كيسيون بريسيدونت لي سوليسيون سون ديريكتومون بحال. دونك اون بوز x égale exponentielle de x، دونك اش غتولي عندي؟ دونك l'équation devient، دونك l'équation ديالي غتولي عندي هي x carré moins 2x moins 3 égale 0. Et d'après la question 1A، les solutions ديالي شنو هما x كتساوي ليا moins 1 و x كتساوي ليا شحال؟ moins 3. دونك لقيت جوج ديال لي سوليسيون. من بعد هاد كغونت اكس غنعوضها بالاكسبونونسيال. دونك شغيولي عندي سيتادير ليكسبونونسيال ديال اكس صغيره كيساوي ليا ناقص واحد، اي ليكسبونونسيال ديال اكس صغيره كيساوي ليا 3. يعني راه غالبا الدراري ردوا البال، حتى الا في كاين حالات لما كانوش غيحطوا البروبا راه غالبا غيحط لكم شي اكزرسيس بحال ما كون فيه لي زيكواسيون. ندوزو دابا كاين نحلوا هاد المعادلات. الا كان عندي اكسبونونسيال دو اكس كيساوي ناقص واحد، هادي شنو كنقول لها؟ هادي امبوسيبل. هادي امبوسيبل. علاش؟ كار ليكسبونونسيال دو اكس توجور بوزيتيف، يعني ما عمرو يساوي نومبر نيجاتيف وما عمرو يكون كيساوي ليا زيرو. بقات عندي غير اللي من هنايا، اش غتولي عندي؟ اكسبونونسيال دو اكس كتساوي 3، يعني اكس كتساوي ليا شحال؟ الين ديال 3. دونك لونسومبل د سوليسيون ديالي شناهي؟ هو لو نومبر شحال؟ الين دو 3، حيت هو بوحدو اللي لقيتو. صافي تفاهمنا على هادو. دونك هادي ليكواسيون الثانيه. ندوزو دابا ليكواسيون الثالثه. دونك لا كيسيون 2. دونك لا كيسيون 2 شنو قال لي؟ قال لي ريزودر دون ار لين ايكواسيون exponentielle de x plus 1 moins exponentielle ديال moins x كبر من أو تساوي 0. دونك أنايا بوغ ريزودر هاد لينيكواسيون شنو غندير؟ غنحطها قدامي وغنخرج عادي. ولكن دائما إلا قلت لكم الدومين دو ديفينيسيون شنو هو؟ دونك الدومين ديجا عندي شكون هو لونسومبل ار. صافي راه عاطينو ليا. دونك نرجع دابا للسطر نكتب ليكواسيون ديالها، هي exponentielle de x plus 1 moins exponentielle ديال moins x supérieur ou égal à 0 équivaut. اول حاجه غنديرها، شوفوا الا كان عندي جوج ديال ليكسبونونسيال بيناتهم واحد غنحول للطرف الاخر، اش غيولي عندي؟ يولي عندي exponentielle de x plus 1 supérieur ou égal l'exponentielle de moins x. وعندنا قاعده كنا قلناها هذيك المره في الدرس، شناهي؟ الا كان عندي exponentielle de a كيساوي ليا exponentielle de b équivaut ان a كتساوي ليا b. صافي كتحيد ليكسبونونسيال.
ياك. وإلا كان أكبر ولا أصغر لا ميم شوز، إكسبونونسيال دو أ سيبيريور أو إيكال إكسبونونسيال دو بي راه حتى هي نفسها، يعني أ سيبيريور أو إيكال بي. نرجعو دابا ليكواسيون ديالنا. دونك غنحيد ليكسبونونسيال، اش غتولي عندي؟ غتولي عندي إكس بلس أن سيبيريور أو إيكال موان إكس. دونك ليكسبونونسيال تحيد. ايكيفوك دابا غنجمع لي زيكس في طرف والاعداد الاخرين في طرف. دونك غنجمع لي زيكس على اليمين. دونك غتولي عندي هي اكس، هذيك موان اكس اللي حولتها غتولي بلس اكس سيبيريور او ايكالا هذيك ان حولتها لجهه اخرى غيولي موان زا. دونك غتولي عندي الريزلطه ديالي شناهي؟ هي 2 اكس سيبيريور ا موان زا ايكيفو ان اكس سيبيريور او ايكال موان 1 سور 2. دونك انا لقيت دابا اكس كبر من او تساوي ناقص 1 على 2. دونك انا الا بغيت اس كتكتب سو فورم دان انترفال، يعني كتكتب على شكل مجال. يعني انايا هنا المجال ديالي شنو غيكون؟ موان لانفيني بلس لانفيني. وناخذ داك لو نومبر اللي عندي. شنو لو نومبر اللي لقيت؟ هو ناقص 1 على 2. ها هو ناقص 1 على 2. اكس كي داير؟ كبر من ناقص 1 على 2. شكون هما الاعداد اللي كبر من ناقص 1 على 2؟ ملي غيكونوا على اليمين ومالو. متفقين؟ وغنشوف دابا الانترفال واش غيكون فيرمي ولا اوفير. بويسكو عندي دو باغ الانترفال غيكون فيرمي. متفقين؟ كان عندي ستريكتومون الانترفال غيكون اوفير. صافي غنرجع للسطر غنكتب اس. ها هي دونك اس هي الانترفال من موان 1 sur 2 jusqu'à plus l'infini. دونك هادي هي اس ديالي. صافي تفاهمنا على هاد ليكزارسيس.